Assalamu alaikum. Today we will have a last lecture of a first course, Quality Assurance in Pharmacy, which talk about basic categories or basic principle of the GMP. التوبيك ده هو عبارة عن ريفيجن لكل الجود براكتس اللي بتطبق في البرودكشن وفي الكيو سي. ما فيه معلومة جديدة، كل المعلومات مرينا عليها، بس هسه هنا سميشن وزي سمري كده للجود براكتس في البرودكشن وفي الكيو سي. Our objectives is to discuss ال GMP في البرودكشن وفي الكيو سي أو في اللاب. Manufacturing according to the WHO definition كل الأوبريشن من ال purchasing of الماتيريال لحد ال production of ال finished product، ال QC، ال release، ال storage، ال distribution of ال pharmaceutical product and related control. Production and QC الاثنين part is the main part of ال GMP. Separate training موديول في ال QC. ال GMP بيختلف البرودكشن بيختلف completely من ال QC في المين برنسبل مطبقة في الاثنين، بالنسبة للأجهزة، بالنسبة للماتيريال، بالنسبة للريجوليشن الكنترول اللي بيحصل جوا، لكن في النهاية ده إنتاج البرودكشن هنا، وهناك التست أو التشيك اللي بنعمله للبرودكشن ده عشان نتأكد إنه we are going on a right way. بالنسبة للبرودكشن design of premises كل الوول، الفلور، السيلينج، الليدجز، drain, air supply, dust extraction, prevention of the build-up of dirt and dust to avoid unnecessary risk of contamination. أهم حاجة عندي الحاجات دي بهتم بيها عشان ما تسبب لي source of contamination. cleaning program, appropriate cleaning cleaning للريكوردز وريكورد للكلينينج بروسيس. أهم حاجة يكون عندي validated cleaning procedure وشرحناها قبل كده، وهي إنه يكون عندي procedure بتاعت cleaning أقدر أعتمد عليها وتديني الريزلت المظبوطة اللي أنا عايزاها بالنسبة للبروسيس بتاعت الكلينينج. effective cleaning and disinfection, choice of material والchemical والvalidation. بالنسبة للدرين أهم حاجة prevent الباك فلو، يكون محددة فيه الكونتنت، يكون فيه ليبل عليها الكونتنت وعليها الدايركشن of flow. protection from insect, birds, vermins and weather from recipient from material to dispatch of a release of a product. أي حاجة في المصنع دخلت أو طالعة من المصنع بتأكد إنها ما حتسبب لي أي source بتاع contamination. The wall, floors, ceiling should be smooth and easy to clean, no ledges or area where dust can be accumulated. Prevention of build-up of dirt and dust to avoid the unnecessary risk of contamination. الكورنرز دي should be avoided، لكن انت لو عاملة وما بتقدر تغيرها خلاص، من ناس الجي ام بي ما بيقول يعني الجي ام بي حاجة فليكسيبل، بتقول لك خلاص اشتغل بيها، قلنا قبل كده الكلام ده، لكن لازم يكون عندك validating cleaning procedure، انه في اي وقت جينا شلنا سواب او مسحة من الكورنر دي وفحصناها نلقاها نظيفة عشان ما تسبب لي أي سورس بتاع contamination. النظافة دي ما معناها إنه ألقى النسبة زيرو، لكن في النهاية تكون within الرينج acceptable range. Avoidance of cross contamination. Special precautions should be taken to prevent generation and dissemination of dust. Proper air control, supply and extraction عشان يطلع لي suitable quality بتاعت برودكت. بعد ذاك الليفل بتاع الأجهزة ذات المستعملاها للكنترول والاكستراكشن والسبلاي بتاع الاير، الليفل بتاع الكواليتي الجريد بتاعها هي ذات المفروض يكون حاجة كويسة. عشان شنو؟ عشان تديني ريزلت كويسة
وتضمن لي كواليتي كويسة بتاعت product due to uncontrolled release of. المصنع فيه uncontrolled release بتاع دست اللي بيجي من الباودر كمية، فالuncontrolled release of الدست والغاز والبارتيكلز vapors السبرايز الأورجانيزم الريزيديو الانسكت، دي كلها حاجات موجودة في المصنع أنا ما بقدر يعني لازم تكون uncontrolled release، لأنه في النهاية الدست ده بتاع الباودر بيجي من الباودر. الأورجانيزم والفيبر والحاجات دي كلها موجودة في اللاب، فعشان كده لازم أشتغل بأجهزة كويسة تعمل لي proper air control و supply و extraction و avoidance لكل الحاجات اللي ممكن تسبب لي hazard ولا ريسك على البرودكت. avoidance of cross contamination. الحاجة الثانية dedicated and self-contained area. أهم حاجة يكون عندنا self-contained area أو مفصولة أو حاجة مخصصة لللايف فاكسين، لللايف بكتيريا preparation، للأذرز biological material وللبنسلين product. البنسلين sensitive لأي حاجة تانية، زيادة على إنه صعب إنه يتنظف من الأجهزة ما بسهولة، فأنت لو ما بتقدر تجيب أجهزة مخصصة للحاجات دي ممكن تشتغل بنفس الأجهزة لكن تضمن لنا validated cleaning procedure. الحاجة التالية الكامبيان product اللي هو ده separation in time followed by appropriate cleaning or validated cleaning procedure. الكامبيان برودكشن معناها انه المصنع عشان يقلل على نفسه الهيدك والتكلفة والكوست والبريجر يعني يكون worry about انه يحصل cross contamination بين product بتاع الليلة وبكرة، يشتغل بحاجة اسمها الكامبيان برودكشن اللي هو انه مثلا نخصص ايام معينة ننتج فيها بس باراسيتامول 4 days 5 days، ننتج كمية كبيرة بتاعت باراسيتامول تكفي لنا السوق مثلا for 1 month for 2 months، يكون الايام دي كلها بننتج فيها باراسيتامول. بننظف الاجهزة لكن ما بنكون وري اباوت انه ننظف شديد لانه مثلا بكره هنشتغل بنسلين، لا هنشتغل for 1 week for 2 weeks بس باراسيتامول. خلصنا انتاج الباراسيتامول بناخد 1 day ممكن 2 days يكون بريك بس للنظافة، بننظف الأجهزة كل الأجهزة بتاعت اللاب كل الأجهزة بتاعت البرودكشن الوولز، ونعمل يعني complete cleaning washing للمصنع عشان أتخلص من أي ذرة بتاعت باراسيتامول موجودة في المصنع. حتى بعد ذاك اليوم اللي بعده نبدأ تاني بنسلين مثلا for 2 weeks بس إنتاج بتاع بنسلين، خلصنا منه ننظف المصنع والأجهزة جديد، ونجي بعد ذاك الأسبوع الثالث نشتغل مثلا مترونيدازول. ده هو الكامبيان برودكشن. أفصل في الزمن between إنتاج ال different products. بعد ذاك أهم حاجة بعد أخلص appropriate cleaning ويكون عندي validated cleaning procedure. avoidance of cross contamination. تاني حاجة clothing protection of operators and production highly potent product or those of particular risk need for special protective clothing. Personnel should not move between area producing different products. أي زول قاعد في مكان ما يمشي مكان تاني فيه إنتاج بتاع product مختلف. Garments need to be clean اللي هي كل الكلوزز يكون في أجهزة بتاعت غسيل، في بيرسونيل مخصصين للغسيل للايونينج بتاع الهنادي الاستيرلايزنج ممكن حسب القدرة حقت المصانع. المهم يكون في ناس مسؤولين عن الكلينينج بتاع الايون الكلوثيس المستعملة في المصنع. cleaning and decontamination procedure for removing soil and dirt. remove كل الكلينينج والكيميكال ريزيديو or disinfectant residue. احنا قلنا ما اجيب الكلينينج ايجنت او الصابون او الكحول او الديسانفكتنت اغسل به الجهاز واطلع منه البريفيوس برودكت لكن يبقى لي ذاته الصابون قاعد ما تغسل كويس في الجهاز، يجي بكره يعمل لي كونتامينيشن للنيو برودكت. يبقى لازم اتاكد انه انا كومبليت ريموف للبريفيوس برودكت وللكلينينج ايجنت ذاته اللي انا استعملته. remove and or reduce microorganism. validated non-effective of a procedure. use cleanliness status label. أهم حاجة الليبل بتاعت الكلينينج
إنه not cleaned، إنه under process of clean، إنه خلاص clean and ready to use. test of الريزيديو، لازم في النهاية أشيل سواب أو أشيل عينة من الموية الأخيرة ووديها بتاعت الرينايز بتاعت اللي عملت بيها الفاينل ووش للجهاز، أشيل منها جزء ووديها المعمل أحللها أتأكد إنه لا فيها previous product ولا فيها الكلينينج ايجنت. ممكن أشيل سواب من الجهاز ذاته مسحة كده وأمشي أوديها المعمل أتأكد إنه ما في previous product وما في cleaning agent. closed processing system for example closed processing system امبارح قلناه أو اللكشر الفات قلناه totally enclosed water purification system it's better لأنه يستعمل فيه water treatment system في المصنع. التانك fitted with appropriate filtration without removable lids، تكون مقفولة وما أحتاج أنا أشيل منها الليدز. present special cleaning difficulties sometimes use clean in place، ممكن نغسل الأكيسة في مكانها وممكن نوديها لمكان الغسيل، يا اما نغسلها بكلينينج ايجنت disinfectant ووتر كحول ولا باستعمال الستيم. it depend على التايب اوف الجهاز وطريقة النظافة اللي بيورونا ليها الناس اللي جابوا لنا الجهاز. production operations sanitation work flow designed to avoid the potential contamination والاكسس. الورك فلو اللي هو ده الفلو بتاع البروسيس بتاع البروسيدر، يتأكد انه ما يكون لي فيه اي سورس بتاع contamination. الاكسس to production area restricted to authorized personnel، ما يدخل لي الحتة دي الا الناس الشغالين فيها. direct operation operators الQC staff الويرهاوس staff المينتنس personnel والكلينرز، دول كلهم ناس مسموح لهم بانه يدخلوا البرودكشن اريا، لكن في حالة حوجتهم ما في داعي مهندسين الصيانة يدخلوا البرودكشن اريا لو ما في حاجة جوا دارين يعملوا لها صيانة. for more critical the area fewer number of person there، كل ما قللت عدد الناس كل ما تجنبت الكونتامينيشن والكروس كونتامينيشن. simultaneous operation not permissible to process different product in different area with a common ventilation system. لما يكون عندي area بتاع production فيها system بتاع ventilation أو AC واحد، الاير كونديشنينج واحد، السيستم بتاع السنترال AC واحد، it's better لأنه ما أشتغل different product في نفس المكان. يا إما أفصل الفنتليشن سيستم اخليه اي واحد براه واعتبر دي برودكشن اريا A ودي برودكشن اريا B واشتغل فيها ديفرنت برودكت، ولا اشتغل واحد بعد ما اخلصه اشتغل اعمل النظافه كويس بعد ذاك اشتغل الثاني. permissible to carry out secondary packaging activities for more different product with a packing hole with adequate physical separation. اهم حاجه لو بعمل باكجينج ل different product لازم يكون عندي physical separation عشان ما يحصل اي error ولا mix up between الباكجينج ماتيريال، ما اغلف دواء بالباكجينج ماتيريال بتاعت الدواء الثاني او العكس. ان شاء الله physical separation انه نقعد بعيد من بعض او بفواصل او اي واحد في يوم براه، المهم افصل عشان ما يحصل mix up between the two different products. area clearance check processing of checking all material and documentation from a previous batch removed. اي حاجه قديمه اي دوكيومنت قديمه كل الماتيريال كل الباكجينج برودكت كلها should be removed حتى نجي نبدا الحاجه الثانيه. all plants and equipment thoroughly cleaned and appropriate status labeling، اي حاجه المفروض يكون معمول لها ليبل بيحدد لنا الستاتس بتاعها، والتشيك ليست يوزفول. التشيك ليست دي عباره عن لسته جاهزه انا بجيبها بتكون موجوده في الدوكيومنت بتاعت الناس المصنع في الاداره بيعملوها لنا ناس الكيو اي، انت بتجيبها عشان ما تنسى حاجه او ما تتلخبط، بتجيبها معاك وبتتاكد من انه اي حاجه موجوده في التشيك ليست دي انت عملت لها تشيك. يعني لما تيجي تشتغل برودكشن بتمشي تجيب التشيك ليست بتاعت البرودكشن بتلقى مكتوب فيه في البدايه هيقول لك اول خطوه اتاكد انه في دوكيومنت بتاعت الكليننج من البريفيوس برودكت، لقيتها اتاكدت انهم هم نظفوا كويس تعمل عليها تشيك. الخطوه الثانيه اتاكد انه كل الماتيريال اللي انت محتاج ليها مثلا قاعده، بتمشي تعمل تشيك للماتيريال بتعمل عليها صح. الخطوه اللي بعدها اتاكد من انه كل الاجهزه كاليبريتد وشغاله ونظيفه بتعمل عليها تشيك. يعني هو في النهايه تشيك ليست انت بتجيبه جاهز
بيساعدك عشان ما تنسى خطوة، بيوريك خطوة خطوة انت تعمل شنو لحد ما تخلصها حتلقى نفسك خلصت كل البروسيس. area clearance check هو ده area clearance check should be carried out by two people between batches of the same product, acceptable for both checks to be carried out by production personnel for product change over. Second check carried out by QC staff. اللي هو لو قال إذا نفس البرودكت ممكن يعملوه ناس البرودكشن، لكن إذا البرودكت اللي كنا شغالينه امبارح ونظفنا بعده ما هو نفس البرودكت حق الليلة، أحسن يعملوه ناس اللاب ليه عشان يشيلوا عينه ويحللوها ويتأكدوا ليه إنه البرودكت بتاع امبارح ده completely removed. All checks carried out in accordance with written SOPs and results should be recorded في الباتش documentation. Cleaning and cleaning validation. Degree of cleaning depend on whether consecutive batches are of the same different product. الكلينينج ذاته بيعتمد ليه على انه انا بعمل في باتش من different product ولا نفسه، صح؟ قلنا الكلام ده قبل شوية. checks cleaning agent is fully removed دي بيعملوها ناس الكيو سي بانهم يشيلوا يا المويه حقت الفاينل ووش ولا يشيلوا بسواب. if possible hot water alone use for cleaning it's better لانه حسب بعد ذاك على حسب التايب اوف البرودكت وحسب الماتيريال المصنع منها الجهاز ذاته. في اجهزه مصنعه من ماتيريال بتتغسل بس بهوت ووتر، في اجهزه بتحتاج كحول، في اجهزه بتحتاج ديسانفكتنت، في اجهزه بتحتاج بس just water and cleaning agent او صابون. فيديبند على التايب اوف الماتيريال اللي دارين ننظف منها، وديبند على التايب اوف الماتيريال المصنع منها الجهاز itself. Final renize with purified water or water for injection for sterile product. الغسلة الأخيرة it's better إنه أعملها ببيوريفايد ووتر ولا sterile water في حالة إنه داير يشتغل sterile product. أي حاجة أعملها should be documented, should be recorded, والrecord should be kept. Water systems. Water major constituent of most product. SOP for cleaning and sanitization of a water purification system should include distribution والpipe work, validation and removal of disinfectant before reuse. نهاية السيستم بتاع الووتر تريتمنت أو معالجة السيستم احنا قلنا ممكن نشتريها جاهزة أو نعملها عندنا في المصنع، يعني يكون عندنا وحدة بتاعت معالجة موية نعالج الموية وندخلها عندنا في التصنيع. في النهاية بنعتبرها بروسيس بتاع التصنيع زي الأجهزة اللي بنشتغل بيها البرودكت. maintenance and repair. Activities inevitable in manufacturing area should present no risk of a product. أهم حاجة ما تكون الحاجات دي بتسبب لي risk للبرودكت. Whenever possible all planned maintenance outside normal operating hours. أي حاجة يتسبتر إنها تتعمل بعد ساعات العمل الرسمية. Emergency work في working area followed by thoroughly clean down and disinfectant before manufacturing recommence. area clearance by الQC عشان نتأكد إنه ما في أي حاجة، ما في أي ريزيديو بتاع أي حاجة قديمة قاعدة. Each manufacturer should have QC department، صح؟ Independence from production and other department is fundamental. أي واحد يكون independent على التاني. ناس الQC وناس البرودكشن ممكن يكون قراراتهم عكس بعض، فبالتالي it should be independent under the authority of an appropriate qualified and experienced person with one or several control laboratories at his or her disposal. Basic requirements for quality control. أهم حاجة resources, facilities, trained personnel اللي حيشتغلوا approved procedures بتاعة التست اللي أنا حيشتغل بيها في المعمل. التاسك أو المهام بتاعة الQC السامبلينج inspecting أو اللي هو التفتيش، التستينج، المونيتورينج، الريليزنج أو الريجكتينج. الأوبجكتس
اللي بيشتغلوا فيها ناس الكيو سي أي حاجة في المصنع starting packaging intermediate bulk finished ولا يظبطوا environmental condition. basic requirements for quality control sampling method and personnel approved by QC qualification validation done making records ensure an ingredient finished product are of a required quality and comply with the marketing authorization are in correct containers and have a correct label. يعني في النهاية ليهم التشيك. record of test made review production documentation assess deviation return sampling of starting materials and products release of batches together with an authorized person. Other duties of a QC department establish validated and implemented QC procedure evaluate للستور maintain reference standard correct labeling of a container and material and products monitor stability of an active pharmaceutical ingredient and products participate in complaint investigation اللي بتجي من الكاستمر او البيشن اذا في اي شكاوي يشاركوا في انه تتصنف تتشخص تحاول نشوف الحلول وجات من شنو. participate في environmental monitoring كل الانفايرومنت بتاعت البروميسز حقتنا احنا قلنا تظبيطها من مهام الكيو سي مانجر والبرودكشن مانجر دي من الريسبونسبيلتي الشير بين الاثنين. Assessment of finished product should impairs all relevant factor include production condition اللي اشتغلوا فيها البرودكشن بتاع الباتش ده in process test اللي عملت manufacturing documentation compliance with the finished product specification و examination of the finished bag. منو المفروض يخش الكيو سي؟ الكيو سي personnel must have and access to production area عشان يعملوا شنو؟ يعملوا sampling ويعملوا investigation و as appropriate. إذا واحد كفاية ما في داعي يمشوا 3 عشان أقلل risk of contamination. Thank you.